السلام عليكم. خبير لوائح يكشف عن مفاجأة بشأن أزمة أحمد فتوح مع الزمالك. أكد عامر العمير إنه من المفترض أن يكون الزمالك لديه لائحة داخلية وكل اللاعبين يوقعون عليها قبل بداية الموسم. تنص تلك اللائحة على وجود عقوبات معينة يتم فرضها على اللاعبين، ولكن يظل اللاعب يتدرب سواء بشكل جماعي أو منفرد تحت إشراف أحد أفراد الجهاز الفني. وأكد أي لاعب لو متبقي له رواتب شهرين متأخرات يتم إخطار النادي ومنحه مهلة 15 يوما، وفي حال عدم الرد يستطيع اللاعب فسخ العقد والحصول على قيمة عقده كاملة. لو أراد الزمالك التصعيد مع فتوح عليه تسديد مستحقاته كاملة. وأكد طبقا لوائح الفيفا أحمد فتوح لن يستطيع التوقيع لأي نادي حتى خلال فترة الحماية، ولذلك لن يقوم أي فريق بالإعلان عن ضم اللاعب في يناير المقبل. وأكد يجب على الزمالك أن يحصن نفسه في ملف فتوح بتسديد مستحقاته المالية المتأخرة، وحال تدربه مع قطاع الناشئين فإن اللاعب أيضا من حقه فسخ العقد.